السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله بغيت نوريكم واحد المشكل في هاد لوبيل هادي، وهو كتدخل الماء عند الزيت، ماشي الزيت لعند الماء. ملي كيكون الماء عند الزيت كتكون قضية كبيرة شوية، اما ملي كيكون الزيت عند الماء فاغلب الحالات كتكون ال réfrigérant d'huile بحال ما هادي ولا شي حاجة، كتكون شي حاجة بسيطة. هادي الماء كيدخل عند الزيت، فهمتوا، كيولي بحال الحليب. راه فين غتكون شي فين بحال هاد المشكل هذا. المهم الاخوان، فكينا ال culasse، قلبناه مزيان، joint culasse مزيان، ال groupe حتى هو مزيان. فين لقينا المشكل؟ المشكل لقيناه في هاد ال joint هذا، ها هو كيف ما كتشوف، ها هو مشرك هنا منين كيدخل. دابا هاد ال joint هذا isolé، البومبا ديال الماء كتجي هنايا، isolé الماء على الزيت. هنا كيكون الزيت، هنا كيكون الزيت دايز، وهنايا كيكون الماء. هاد ال joint isolé الماء على الزيت. هاد ال joint هذا ملي تشرك ولا كيدخل الماء لعند الزيت، فهمتوا. و la trace راه في هاد البلاكه، هاد ال couvert ديال، راه غير ركبتها دابا وما نوريه لكم. la trace راه باين ديال الماء داخل عند الزيت. هذا هو المشكل الاخوان، و كإفادة وصافي، حيت بعض المرات كيف ما قلت لكم هذا المشكل هذا الا ما كانش، حيت في شي طوموبيلات ما كيكونش عندها هاد ال système ديال البومبا ديال الماء isolée على الزيت. ديك الساعة كيقدر يكون joint culasse ولا culasse ولا شي حاجة في ال groupe. هذا لا، هذا ديري ليه هاد الخدمة هادي، المهم كفكرة وصافي.